السلام عليكم. احنا اليوم تاريخ 8/8/2021، مرة ثانية نلتقي معاكم صوت العصافير. الحمد لله رب العالمين. احنا اليوم في توأم ذكور لعائلة محترمة جدا، بثقوا فينا، صلوا معنا اكثر من 4-5 سنين. حملت عنا هاي العائلة بالمرة الأولى، جابت بنت قبل 3 سنين، عندهم بنوتة. بعدين ظلت ثقتهم بنا مستمرة، والحمد لله رب العالمين اجانا هذا التوأم بعد برنامج انتقاء سلامة الجنين وجنس الجنين. رجعنا لهم أجنة سليمة الموجودين ذكور، والحمد لله توفقنا من أول محاولة بالبنت ومن أول محاولة في التوأم الأولاد. هاي العائلة احنا بنثق بها كثير، وهم أصدقاء لنا على مدى السنين والأعوام الماضية. احنا اليوم في مستشفى شميساني اللي هو موافق 8/8 يوم الأحد. أنا سعيد جدا بهاي النتيجة، سعيد جدا لهاي العائلة اللي استمروا ثقتهم فينا. ربنا بس يرزق وبرزق. طبعا مشكلة تأخر الحمل على مدى السنين السابقة كانت مشاكل فحص السائل المنوي عند الزوج. احنا عملنا أول مرة برنامج الحقن المجهري وجتنا بنت قبل 3 سنين، بعدين رجعنا عندنا هذا البرنامج، جانا هذول الشباب اثنين الحلوين ما شاء الله، الله يعطيهم العمر والصحة وطولة العمر إلهم ولأهلهم. ونشكر الجميع، ونشكر كل الطواقم الطبية، ونشكر مستشفى شميسان، ونشكر وحدة الخداج، ونشكر الدكتور مفيد عبد القادر أخصائي الأطفال، ونشكر الدكاترة الجميع اللي بيشتغلوا معنا، الدكتورة نور، الدكتور الدكاترة الموجودين كلهم.